الحمد لله الذي جعل لكل أمة منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام وعلم التوحيد وأمر بالإسلام. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله الذي أوجب صلاة العيد على كافة المؤمنين من الغائلات وحرم عليهم الصوم في أيام الخمسة يوم عيد الأضحية وثلاثة أيام بعده متتالية.